ايام خدمتنا انقضت، كل من يروح الدار، كل من يروح الدار، ووحشة درب قبرك يظل يبكي على زواره، يبكي على زواره. كل خادم يرد الهلا وبقلبه تلهب نار، وبقلبه تلهب نار، مشتاق يبقى لخدمتك، بعين الدمع يتجارى، بعين الدمع يتجارى. حسين أربعينك نعمة لا تحرمنا منها، يا الخدمتك نموت لو نبتعد عنها، نموت لو نبتعد عنها، نبقى بس نحسب بالايام، نخدم الزوار كل عام. حلفت العودة يا حسين. شباب الأخير اسمع صوتك، مودعينك مودعين واجرين مودعينك العودة يا حسين. خذكم سيدنا دعينا قدام الحسين ان شاء الله، ان شاء الله العودة. محلفين هذا اليوم برنامج طويل، فدوى اكون خادم الك، اعتذر من الاعادة، ابوس ايدك. يرزقنا يمك نبقى ونخدم الزوار محلفين.